صرخ وما في معين، بشار عم يقتلن مع روسيا والصين. والخليج يلا بعجال، الخليج يلا بعجال، الخليج يلا بعجال، والخليج يلا بعجال، وقع على التسليح، نحمي كرامة شعب على الحق ما منزيح. والله يا ثوار قولوا لنا انت، يا ثوار قولوا لنا انت بدنا مدد بسلاح. حاجي قتل بالمهل خلصنا هالسفاوة. يا شباب.